هم رجعنا له. اشرب واخذ له. ايه اي ليش رحنا حفلة كان الامريكان طابين تجوال الساعة بيش؟ ب 11. زين. اي خلصنا الحفلة الساعة بيش؟ 11:30، يعني تجوال مقطوع. ايه اي قلنا كان وين احنا من نرجع ب 11:30 بس كتبونا بهنا. زين. بس اسكت ومشي، ما لك علاقة. صعدنا بالسيارة 13 واحد بي ام. اي 13 واحد احنا ما تصعد واحد فوق الله، هذا مصعد فوق الله، ناخذ وقت ناخذ لا تقعد هنا بس شو ودني؟ هذا اللي يصعد يمكن يدهن نفسه بدري. المهم هذا صاحب ايش قال؟ قال شايفين السكليتر من عقبته كله بي ام مشي وين طبينا براس رتل مال الامريكان. اوه اي جو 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 كمان وذ يو. اي شلون سوى؟ لا لا ما شايف طب هاي طب اي جو جو. قال لي انا نستنى انا وياك كاين حفلة امه جاني. شو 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 قال انام اخ انا لابس قاطع اسود وقميص اسود سليبو سليبو. ايه هو وين صار بصفي نمنا بالقاع. ها وين بالقاع اسود بالتراب. ايش مسوي؟ هذا مو وين كلايميتي شو مسوي؟ استنى عني يا عمي. بعد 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 اقول لك قلت له رلاق ما تسمع عني. قال لي انا شايف بوكس حقيقي قبل حكمي يعني. انت الله حظك حديث الله ذب علينا ضحك. اضحك يجي المترجم قال بس سكتوا سكتوا عم يطلعوكم وعبالهم قاعد يضحكون عليهم انتم. قال مني نكتي حق عليهم لا يا متهمين. اي قال لك مو راح يشيلوكم. المهم شالونا طقونا هاي الكلبشه البيضاء. قال دون دون بس لا يودونا بوكي صعدونا هيك. المهم وصلنا البكان وهذا تأذى منها الكلبشان. ايه فواحد صاح علي من هناك يعني يعرف بالانجليزي هو. إيه؟ سوى شو هذاك ستيف يو كريش ستيف. فعرف هذا الضابط اسمه ستيف. ايه ايه مين؟ مين؟ يا اختي مين؟ يا ايه؟ ايه بقول لك ايه شت اب. قال نعم نعم بالانجليزي. راح عليه قال له قام ابو جمال قال له انت لازم تتكل علينا بس تمضحك قبل تفل عليه منا مو منا. قلت له راحت على وجهك. لا يدفع على الضابط لانها نمت. دوام وهذا قال hello ستيف hello what's your name؟ قال له shut up go. قلت له ما يحبون يشتاقون قبل.